بيترو كذب على جولي خان بموت زليخة. جولي خان عم يطلب انه ينقتل ألتان وتنخطف ماريسا. إيفان ما بقى بده يساعد أكيم بأعمال الشر، بس اللحام هدد صاحب الفندق انه يسكر له اياه. ماريسا لساتها عم تحاول تقنع يورمالاي انه يقتل ألتان. جولي خان جن لما شاف شبح زليخة بالحديقة تبع القصر. أبلامين عرف كيف يخلي جولي خان يهدأ ووعده انه يقتل ألتان. داريا بتطلب من إيفان انه يرفض الشغل مع أكيم. ألتان شاف انه ماريسا مبسوطة مع يورمالاي، لهيك قرر يسلم حاله للشرطة. وأخيراً أيوة. أهلين. مرحبا. كأنه صاير عندك شغل بالمدينة أكتر من الضيعة. تفضل، شو في هالمرة؟ أنا جاي بخصوص ألتان المسجون اللي عندكم. وشو شو الموضوع؟ هالزلمة بالمختصر هو ما له ذنب. شلون؟ يلي خطفوا أختي هن زعران وعملوا هيك بأمر من أكيم. هو زعيم العصابة، لهيك هي رح تجي وتسحب الشكوى. ليك فيودور، أنا برأيي ما في داعي تخلي أختك تجي لعنا وتسحب الشكوى. ولا شو؟ جماعة السجن المركزي إجوا اليوم الصبح وأخذوه. طيب فهمت عليك. هاي شو المشكلة؟ هذا حصانك؟ هي حصاني. لقيت الحبل فلتان. شكرا لك. دي قل لي فاسيلي، شو أشهر أنواع الشجر بروسيا؟ في كتير يا خانم. في صنوبر وسرو وبيريوزي. طيب خبرني، الجو كتير بارد؟ ايه، وخاصة بالشتوية. في تلج وسقيع، وبالمناطق الجنوبية بتتجمع كتل ثلجية كبيرة وبيتحول كل شيء للأبيض. عم تشتاق لبلدك؟ بالسنين الأولى كنت اشتاق، وهلأ شو؟ بس بحلم فيها، الجداول اللي فيها والمطاحن، وبحلم كمان بمرتي وعرسنا. عرسك ما؟ طيب كان بدي أسألك من زمان بس دائما اتردد، أنت ليش تركت بلدك؟ هي قصة طويلة وحزينة يا خانم. احكي لي القصة لو سمحت. وقت كانوا أصيبوا رومان صغار كتير، خطفوهم وباعوهم لهون ليكونوا عبيد، فأنا رحت وراهم لحتى رجعهم، وما قدرت أخذهم. طلبوا مبلغ كبير وكان وضعي سيء بهديك الفترة. بلشت أشتغل أي شيء مشان جمع مصاري، ومرق الوقت وأنا عم جمع مصاري. وأولادي كبروا كتير وأنقذوا حالهم وصاروا خدم عند الأتراك، واستسلمت للأمر الواقع. بيتذكروا روسيا طبعا؟ لا يا خانم، لأنهم كانوا صغار كتير وقتها. مع أنه رومان أحياناً بيسأل عن أمه وكيف شكلها، وبيسألني إذا كان فيه يلاقيها. حابب تروح على روسيا؟ أكيد بدي روح، بس شو بعمل بخدمتي؟ قبل ما أصير عندكم أنا كنت عم أتعذب كتير، وبقصركم ترقيت وصرت معاون بالقصر. أنا بحترم اللي عملتوه معي، وكمان بقدر طيبة قلب والدك الكبيرة. اسمع لك أنا أقلك، رح أطلب منك شغلة وبتمنى أنك ما تخجلني. أمريني يا خانم. بروسيا عم يصير شي غريب كتير. جولي خان عم يخبر الكل إنه زليخة خلص ماتت، بس وصلنا حكي تاني. سمعت فيه؟ سمعت فيه يا خانم. حتروح لهنيك، لازم تعرف الحقيقة وشو صار مع زليخة، بس بطريقة ما يدرى فيها جولي خان.
ماما، بلكي هو رفض يساعدنا بهالقصة. هو عنده شغل كتير وملتزم بحرس الحدود. ما رح يرفض حبيبتي. لف على اليمين. العساكر عندهم مبدأ الشرف يا بنتي، ما بيتخلوا عنه، وهو مستحيل ينسى شو عملتي من شانه، كيف وقفتي معه بأصعب وقت. وقف عندك، انطرنا هون. استني خليني شوفك. هيك أحسن. يسلم لي هالوش. يلا امشي. طيب. فينا نفوت سيد يورملاي؟ مرحبا يورملاي. وليه ريحة المشروب معبية البيت؟ ايه غريبة. يورملاي شبك؟ يورملاي ماما هو سكران. يلا امشي، ما رح نستفاد شي. انطري ليديا. شو بدي انطر؟ مو شايفتي كيف سكران؟ استني ولا تستعجلي، أنا في عندي خطة. شو هالخطة؟ بدك تروقي شوي ليديا. تعي ساعديني فيه. يلا سيد يورملاي. يا شباب، جماعتكم هون لحتى أطلب منكم المساعدة. بدي إياكم تنتقموا لي من الأتراك. بتعرفوا شو عشت بآخر فترة، وبتعرفوا إنه زهران خطفوني وعذبوني كتير، ما هيك؟ أصلاً كان لازمهم عقوبة من زمان. كان لازم من زمان كتير نقتلهم مشان البقية يتعلموا وما يقربوا. هلا القتل مو مشكلة، بس وين رح نلاقيهم؟ لك هذا قلتان أخذته الشرطة لحتى تعاقبه، لأنه هو يلي خطف ماريسا. طيب إذا صار هلأ هو بالمخفر، ليش لحتى نتدخل نحن؟ خلي العدل ياخذ مجراه. لا تخافي ماريسا، أكيد الشرطة رح تحاسبه. شو هالحكي هاد؟ يعني بدي ضل عم بستنى الشرطة لحتى يحاسبوه؟ بحبسوه سنة وخلص، بعدين بيطلع من السجن، وبعدين بيرجع لعاداته السيئة وبيخطف بنات تانية غيري. شو بدك كنا نعمل يعني؟ نروح نحاصرهم بالمخفر؟ أكيد مو عندهم، بعتوه على السجن المركزي، فيكن تلاقوه بالطريق وتاخدوه منه. امتى؟ اليوم من الصبح بكير طلعوا معه مرافقة وودوه لهنيك. لو سمحتوا خلونا ننتقم منه هلا قبل ما يفوت الأوان. يعني هيك موضوع مستاهل إنه نحاصر المخفر ونعمل معهم عداوة؟ نحن لازم ننتقم لبنت ضيعتنا يا جماعة. طبعاً، بس ما لازم ناخذ هيك قرار بدون الزعيم. بس فيودور مانو بالمدينة. يا عم، شو يلي عم بيصير هون؟ هي قصة كبار، لا تهتمي، روحي من هون، نحن منحل أمورنا لحالنا. يا شباب، يا شباب، لو سمحتوا لازم تنتقموا لي. معقول ما فيكم زلمة ياخد حق أخت الزعيم من هالواطي اللي خطفه؟ يعني أنتم مو رجال؟ خلص يا شباب، هي معها حق، خلونا نروح نجيبه. خلونا نمشي يا رجال. يلا يا رجال، يلا يا أخواتي. وقفوا لحظة، استنوا شوي. معقول بدكم تقتلوا قلتان؟ انقلعي من هون، انقلعي، مو شغلتك هي. ماريسا، بترجاكي لا تعمليها، أنا بترجاكي لو سمحتي لا تقتلي، حرام ما له ذنب بشي. انقلعي من هون يا وقحة، لا تعملي. انقلعي من هون، هي مو شغلتك وليه؟ امشوا. يلا يا رجال. يلا رح امشوا. نعمل مثل ما بدك، بس يا خوفي ناكل بهدلة من الزعيم. يا ربي، شو رح يصير؟ هو كيف بيشرب لهي الدرجة؟ معقول ما حاسس على شي؟ وقت يفيق ما رح يتذكر شي، وهالشي لمصلحتنا. شلون لمصلحتنا؟ ليديا حبيبتي، قولي لي يا بنتي، انتي ما بدك تصيري مرته؟ ايه مبلا. ايه بعرف انك حاببتيه كتير. ماما شو عم تعملي؟ بنتي حبيبتي، انا عم حاول خليكي تصيري مرته. ماما شو رح يحكي عني يورملاي؟ شو بدك انتي؟ ها؟ انا بقلك شو رح يفكر. هو اكيد رح يتزوجك وما رح يتركك. شلون بده يتزوجني يا ماما؟ فرضي كرهني وغير نظرته لإلي. ماما. ليديا انتي بتحبيه ما هيك؟ شو دخل؟ كرمال هالمحبة لازم تعمليها بنتي. أنا بعرف إنه هالشي غلط ومو صح، بس ما في قدامنا غير هالحل. ماما لا. اسكتي واسمعي شو بدي أقول. شو؟ لازم ننقذ عيلتنا. ليديا، إذا هو تزوجك رح نخلص من أكيم الحقير، وما بقى رح يهددنا بالمصاري. واحد مثله أكيد رح يدافع عن مرته وحماته. يا روحي، بهي الأزمة نحن ما إلنا غيره.
يا ربي شو عم بيصير؟ يا ربي رح يقتلوه. شو عم تعملوا ببيتي؟ إذا بتريدي اتركي الأشياء، لا بعدي تزعجيهم. من وشي شو عاملين بيورملاي؟ امشي ليديا. يورملاي في لو سمحت في بترجاك، يورملاي في مصيبة بترجاك. شو عم يصير؟ في بترجاك صحصح معي. شو عم يصير هون؟ شوفي قولي لي شوفي. ما بعرف شو اللي عم بيصير. شو عم تعملوا انتو هون؟ البنت نامت بتختك. ما بعرف ليش عملت هيك. يورملاي يلا قوم، يلا في بسرعة. لك شو هالتخبيص هاد؟ أنا وبنتي فتنا على البيت لقيناه بهالحالة، ما كان فينا نتركه، وقررنا نهتم فيه لحتى يصحصح ويرجع لوعيه. شو غلطنا؟ ايه صحيح. بتشكرك على الاهتمام، أنا ممنونك. هلأ هيك؟ عن جد أنت واحد بلا إحساس، يا عيب الشو. يورملاي اسمعني. بدهم يقتلوا ألتان، عم تسمعني؟ بدهم يقتلوا، بترجاك ساعده. يورملاي ساعدني، ما إلي غيرك، أنا ما بعرف حدا فيهم، خلصنا. ألتان. كنت حاسة إنه هالفكرة الغبية ما رح تنتهي بطريقة منيحة. استني ليديا، مين كان متوقع إنه هالحقيرة رح تجي بهذا الوقت بالذات يا روحي؟ شبك واقف عندك مثل الصنم؟ تحرك بسرعة. ليديا حبيبتي اهدي إذا بتريدي. يورملاي شو بدنا نعمل؟ يورملاي وين العساكر؟ اللي صاير شي؟ فيودور هي ماريسا أخذت العسكر، عم تفهم بدهم يقتلوا ألتان، بس مو هو المذنب، صدقني هو ما عمل شي بالمرة. حرام خلص اهدي لك اهدي. يورملاي امشي معي. ولك انت ما عم تسمعني؟ أنا آسف أخي، مو قادر أتحرك أبداً. لك يورملاي. لك شبك حلو عني، ما فيني أعمل شي بالمرة. طيب براحتك. فيودور استنى، جاي معك. يلا بسرعة، حرك يلا بسرعة. يلا تحركوا أسرع، يلا بسرعة. انتبهوا الأتراك هنيك. بسرعة على الأرض بسرعة. تعال أنت وياه وقف بيناتنا. عدو أنت شوف. يا بيه هذا هو. يلا اسمعني انت وياه، معكم مواطن تركي وبدنا ناخده معنا. ما عنا هيك أوامر. بأي حق بدكم تاخدوه؟ بدنا نوصله على السجن. ما بيهمني الأمر تبعكم انت وياه، هو خادمنا بيخدم عند السفير التركي وما فيكم تاخدوه. هو خالف القوانين بالإمبراطورية الروسية ولازم يتعاقب عنا على الجرائم اللي عملها. ما في داعي، نحن منعاقبه على طريقتنا، لازم تعطونا إياه بسرعة. مراد وقف عندك انت وياه، ما حدا يتحرك. تراجعوا لورا احسن ما اقوص. ما بظن انك رح ترفع سلاحك بوش ابن السفير التركي. رجعوا لورا. لا تعاند يا عسكري، اعطينا اياه بدون مشاكل احسن لك. ما إلك حق فيه. لك انت شو عم تحكي؟ نحن بالبرية وما حدا رح يعرف شي. بتقولوا انه ربطناكم وهددناكم بالقتل لتستسلموا، ولا منربطكم عن جد؟ مراد وقف، لا تقرب.
بس هالموضوع رح يكلفكن كتير. ماشي، خدوا ألتان تبعكن بس بسرعة. يلا خدوه واعطونا المصاري. وأخيرا التقينا. ألتان، خادمي اللي خانني. خنت سيدك، ما هيك؟ أنت بتستحق الموت ورح تموت على يدي. سابو، ارفع راسك وتطلع فيني، ولا خايف ولا؟ وقف لا تقتله. حرس الحدود؟ ليكن هنيك، شوف. دو، أنا اللي لازم أقتله بإيدي. تفضلي اقتلي. وافي ماريسا، لا لا تعمليها، لا تقتلي، لا تقتلي. روحي من وشي. وقفي ماريسا، وقفي. خليني اشرح لك الموضوع. تركني بترجاك. انت شو عم تخبصي؟ قلت لك اسمعي احسن لك. اسمعي شوي بقى، اسمعي. حاجج نام بقى. هاي مرة مو عادية فعلا، وعن جد فريدة من نوعها، ما عنا مثلها. كل البنات قدامها جبنة. هو ما دخلوا. لك أخي أنت شو عم تحكي؟ لك عم اقول لك هو ما عمل شيء، اللي خطفوك عصابة تانية. هو باعني لإلهم. صدقيني هو ما له أي ذنب. بعد عني فيودور. اسمعي يا مجنونة، هو ما دخلوا. لحقت عصابة أكيم وفي واحد منهم خبرني بكل شيء. أنا اعتمدت عليك وأنت خنتني مشانها، كلب. وهلأ حتموت على إيدي. كان لازم كون ميت، بس ربنا ما سمح بهالشي. وإذا حضرتك ناوي تغير إرادة ربنا نفذه بدون حكي كتير. معناته هو ما عمل شيء. هو ما عمل شيء. ارجع لورا. شو هذا اللي عم تعمله يا زعيم؟ أنا ابن السفير التركي. بعرف وبعرف كل تخبيصاتك وندالتك. ما فيك تمنعني خلص عليه. هو عبد عندي، يعني هو ملكي. ايه عندكن هو عبد، بس عنا قوانين بتخصنا، لهيك ألتان رح يروح على الشرطة والمحكمة هي اللي بتقرر الحكم من جديد. هذا بقوانينكن انتو، بتركيا القوانين غير. أعطيني إياه وأنا بتصرف فيه. أنا قلت لك لا، رح نبعته على المحكمة، وإذا المحكمة بتخلي سبيله بيروح وين ما بده. خلينا نحلها بطريقة سلمية. ولا بدك تحارب؟ هذا اللي توقعته. يا بيك خليك حذر، الحراس ما عم يمزحوا. بس أنا ما رح أرضخ لأوامرهم. ما رح تتقاتل معهم هلأ؟ ما الموضوع مو مستاهل. كأنك عم توقف ضدي. بترجاك يا بيك اسمعني، شو رح يصير إذا وصل خبر لمصطفى بيك؟ مزبوط اللي عم تحكي. اسمع، حط ببالك في حساب بيناتنا. نشكر الرب. لو تعرف شو خفت عليك. أنا أنتِ بنت كتير منيحة، بس أنا وياكي ما رح نكون سوا. شو هالمرة هي؟ في كتير غيرها بهالدنيا، بس أنا ما بدي غيرها. يلا
أنا بدي روح. ماشي، نحن رح نروح مع بعض ونسلمه للشرطة. وأنا مع مين بدي أرجع؟ بدك تروحي مشي. فيسوي، روح وصل الصبية. بأمرك يا زعيم، يلا فورا. بروخر أعطينا حصان. أما أنتو حسابكم بعدين. أنتو كيف بتاخدوا أوامركم من مرة وبتنسوا الزعيم؟ أنا ما عاد لي كلمة عليكم؟ بطل يفرقوا معكم شي؟ سامحنا يا زعيم. أنتو خدوا هدول، قلتان اتركوه وأنا رح وديه. يلا امشي يا رجال. سمعتوا حكي الزعيم يا رجال؟ بسرعة يلا نفذوا. يلا. وماريسا؟ ماريسا قديشك عنيدة. لو ما لحقتك شو صار؟ لو أنا وأنا ما لحقناكي كنتي عملتي مصيبة. كل حياتك مشاكل، كل يوم بتفوتي حالك بموضوع جديد. يعني لو قتلتيه كنت ارتحتي؟ ماريسا شو صار لك ماريسا؟ مسوك الأحصنة بسرعة. ماريسا حرارتها مرتفعة، عم تغلي غلي، لازم نرجع بسرعة. وشو بنعمل معه؟ خدوه على المخفر، رح اخذ ماريسا على الضيعة والحقكم. روح معك. ميرو نزار، نعم، انتوا قد هالشغلة؟ ما بنخزلك زعيم. أكيد قدها. لبسوا اللباس تبعنا. ماشي زعيم. بروخر، أرخيف، تعالوا معي. لكن خلي التركي يطلع حصان ماريسا. وبلكي هرب منا. ليك إذا طالعناك على الحصان بتهرب؟ ما عندي مكان أهرب عليه. طيب حليف. مالي مضطر. معناها رح تروح مشي. تحركوا يلا بسرعة. يلا يا شباب تحركوا. يلا بروخر تحرك، يلا امشي. امشوا يلا عملك يلا. فلاس، افتح البوابة بسرعة. أهلا وسهلا فيك. حضرتك مطول عنا؟ أنا جاي حتى أقضي ليلة واحدة بس. وهلا شو بتأمرنا؟ أحسن غرفة وغدا، بس بأسرع وقت ممكن. خود هي على غرفتي، ما بدي حدا يزعجني، أنا تعبان. خود هي من إيدي، تفضل من هون. خبر داريا أليكسيفنا إجانا ضيف مهم كتير. تفضل يا بيك. حضرتك من وين جاي؟ أنا جاي من مقر السفارة التركية. أوه، قصر فخم وحلو. ليش أنت كنت هنيك؟ لا ما كنت، بس سمعت هالشي من زبايني. أنا شفت السفير بذاته، هو ظريف. إيه فعلا، حدا كتير ظريف. بكفي. معلش أسألك سبب الزيارة، يعني بخصوص التجارة أو شي تاني؟ عم دور على أرض هون. بكفي حكي، أنا جوعان. وين الغدا؟ يلا لحظة، هلأ رح خبرهم يستعجلوا فيه. بدي ابني مصنع كبير. مصنع شو؟ خبرني أكتر. بدي أعمل مصنع لإنتاج الألبسة المحلية. وهالعمل يا ترى مربح؟ هاي القصة كتير نسبية. يعني الكتان الروسي كتير مطلوب برا. إذا جبنا آلات حديثة ومرتبة فينا نتقدم على الفرنسيين حتى، ونستورد أقمشة أجنبية كمان. والسفير التركي أنت رح تشاركه؟ مو ملاحظ إنه أسئلتك فضولية وعم تتدخل بشي ما بخصك؟ الأفضل تستعجل لي بالغدا.
العفو منك يا بيك، بس حديثك ممتع وما بينشبع منه. داريا أليكسيفنا. نعم. وين غدا الضيف؟ يلا شوي بس. يورملاي، انت لحالك هون؟ وين راحوا الكل؟ مين انت؟ وهي السكرة شو مناسبتها هلا؟ اسأليها لرفيقتك وقرايبتك. شو عملت هالمرة؟ ماريسا انزعجت مني وجمعت العساكر كلهم وراحت تقتل حبيب القلب تبعها، والعسكر طبعا مشي وراها. عم تمزح معه؟ ليش في مزح بيناتنا شي؟ يسلموا أكسانا. ومشان هيك قاعد عم تسكر؟ مجنون. راحت الهيبة والشباب صاروا نسوان وما ضل لهم كلمة. عليكي إذا بتريدي أكسانا روحي وناوليني هالمشروب. ليك ورا الفرن. تفضل. شكرا كتير لك. أي لك شو عم تعمل بحالك انت؟ خود مسح. الحارس يورملاي بسكر بهالطريقة؟ ما كنت متخيلة انه تعمل بحالك هيك. أنا بعرف إني هلأ عار على الكل ورفيقتك ما بيهم حدا، وشو بتأمر الرجال فوراً بينفذوا كل أوامرها، وأخوها لانه زعيم ولا شي وما له كلمة. ايه شو يعني؟ ما ضل بالعالم غير ماريسا؟ خلص اتركها خليها تروح. لوين رايحة بهالوقت؟ رايحة أشوف دكتور بالمدينة، تعبانة وماني منيحة أبدا. ليكي حاولي ما تتأخري كتير بالمدينة، الطريق خطير كتير بالعتمة. انت بتعرفي شو عم بيصير آخر فترة، ما في أمان بالمرة. عشو قاعدين عم تتسمعوا انت وياه؟ استني زليخة. أكسانا؟ رح ساعدك، استني شوي. منيح إنه اجيتي. تمام. زليخة، اتفقنا ديري بالك على صحتك صح؟ عم فكر بشغلة. هالعشبة انتو ليش معلقينا هيك؟ هي العشبة بتحمينا من الأرواح الشريرة يلي موجودة بالضيعة. لك انتي أحلى معلمة بالدنيا. عنا المعلمات بيقعدوهم بمكان ملكي وبيهدوهم هدايا. حلو كتير، وانتي كمان معناها رح تهديني وقت تصيري سلطانة. ما رح أصير سلطانة. استني. هلا أنا وياكي رح نطبخ لنا شي شغلة طيبة. من كم يوم جبت لحمة. لحمة شو جبتي؟ لحمة خنزير.
أطيب لحمة للشوربة، هي لحمة دسمة ومفيدة. بس ما بيصير ناكل لحم الخنزير. كيف بقى؟ وليش ما بيصير؟ لأنه بالقرآن مكتوب إنه حرام. نحن بناكل لحم حلال بس. وليش يعني حرام ما بيصير ناكل لحم الخنزير؟ في كتير شغلات محرمة بالإسلام، ولحم الخنزير بيضر الإنسان لهيك محرم. بس عنا هذا اللحم مانو ممنوع، مشان هيك نحن بناكل منه، فهمتي؟ انتي شغلتي النار بالفرن؟ لا، ما بعرف شغله. شلون بدك تفتحي بيت انتي؟ شو بكي؟ شو صار؟ أكسانة شو بكي؟ تعالي ارتاحي. أعطيني مي. يلا. تفضلي. شو بكي؟ أنت مريضة؟ أنا حامل، ماني مريضة. كيف يعني حامل؟ يعني حامل. لا، لك هاد خبر بجنن. ألف مبروك يا روحي. بس لو تعرفي قديش حلمت وقديش دعيت يجيني طفل، ولما عرفت إني حامل ما فرحت بالمرة. أبوه مو سألان علي، ما حدا بيعرف بشو مشغول ووين عم ينام، بمين عم يفكر، وإذا عشقان علي كيف بده يعيش ابني. ولهيك قررت ما خبره بقصة الحمل. نحن بنختلف كتير عنكن. الرجل بيتزوج أكثر من وحدة بس كلهم بيكرهوا بعض، بيتقاتلوا على رضا الزوج المشترك. كل الرجال أضرب من بعض. وأنتي عشتي هالشعور؟ لا، أنا كنت لحالي عند جولي خان بالقصر. حلو، إذا لحالك منيح، بيرتاح الزوج وبيهدى وما بيحتار مع أي وحدة رح يكون اليوم. صح، جولي خان عم يفكر فيني ليل نهار. يا حرام مسكين، ما بيعرف كيف بده يخلص مني. ستيوبا، طلع مين جايبين. بس مو مبين عليه شرير أبداً. وإنت شو فهمك؟ طالما مكلبشينه معناته الشرير وكمان مجرم. يسعد أوقاتك حضرة الضابط جلاديش. أهلين. نحن جايين نرجع لك هالتركي لأنه كان رح ينخطف. طبعا. أنا إمتى بدي أخلص منه؟ كل شوي بنط بوشي. نعم، ننفذ الأوامر يا حضرة الضابط. لوين بدنا ناخده؟ لوين ما بدك، بكفيني اللي فيني، ما بيجيني من وراه غير المشاكل. مستحيل هالشي، ما رح ناخده ولازم يضل هون. هذا الزلمة ما عامل أي شي. لهذا السبب الزعيم بعته، لأنه القصة فيها غلط. القصة فيها غلط؟ بس أنا عندي معلومات تانية. الموضوع ما طلع هيك. هو ما خطف حدا وما عنده مشاكل تانية بالمرة، ونحن بنشهد على هذا الحكي. مو من مهامنا نحاسب على الأخطاء الشخصية. نحن هون منحاسبه إذا خالف القانون ولا لا. هو ما خالف شي، وقعوه بفخ. نحن مستعدين نحلف لك. هذا اللي صار. ما إلي كم ساعة خالص، معقول ترجعوا لعندي؟ لك هو شو عمل لكم؟ كلكم مهتمين فيه. شو اللي بخليكم تشهدوا معه؟ شو عم يقدم لكم خدمات؟ النسوان عم يبكوا عليه، الأتراك عم يهددوه بالموت وجايبينه لعندي لتحموه. يا حارس، خده من وشي.
تفضل. بقدر فوت يورملاي؟ طمني عنك. وجودك ببيتي غلط داريا أليكسيفنا. ما في حدا تهتمي فيه، فيك تروحي. بدي تسامحني، روحي. تصرفي الصبح ما كان تصرف صحيح بنوب. يعني ما بعرف شو أخذت فكرة عني وعن بنتي. بعتذر منك، بس ما بدي أفكر فيكن أبدا. أنا تعبان. صدقني نحن كتير خجلانين منك. لكن شو اللي جابك لعندي؟ قولي. أنا رح أشرح لك اللي صار اليوم. بصراحة من وقت ما شفتك أنت عجبتني يورملاي، وتمنيت إنك تكون عريس لبنتي، بس من يأسنا أنا وليديا فكرنا نعمل هيك اليوم الصبح. نحن بورطة وما في رجال بحياتنا يحمينا ويخلصنا منا، وأنت رجال شهم وخدوم. ليك يورملاي، إذا أنت ما ساعدتنا عائلتنا كلها رح تتدمر وتنتهي. ست أولغا وينك؟ قوليلي. في واحد برا بده يزورك وفي معه باقة ورد. مين؟ اسمه بروكلوفيتش. خبريه إني مشغولة كتير اليوم. بعتذر منك أولغا بس هي سيفيليفنا، بس بدي أعبر لك عن احترامي وأقدم لك هي الباقة الصغيرة اللي ما بتليق بمقامك. سيد أكيم أنا مشغولة اليوم وماني فاضية. ما عجبتك الباقة؟ مو المشكلة الباقة. قصدك تقولي إني أنا يلي ماني عاجبك؟ هو أنت قلتها. شايفك معصبة، بس أنا عن جد ما عم أفهم شو اللي مخليكي متضايقة هيك مني. أكيم بروكلوفيتش، ما بحب الحكي اللي بلا طعمة. الأمور اللي عرفتها عنك بتكفي إني ما أستقبلك. ها؟ شو هذا اللي عم تقوليه؟ شو هالحكي اللي سمعتي عني؟ خبريني. إذا سمعان شي بشع بترجاكي احكي، لأنه لازم برر لك موقفي. بجوز أنت كان بدك تقولي. لا أنا ما بدي أقول شي بالمرة، إلا شغلة وحدة. بطلب منك تطلع وما عاد تزعجني. ما بدي أشوفك عندي مرة تانية. حاضر، أنا مضطر لبي أوامرك، مع أنه لا عصبتك وما ضايقتك بأي شيء. ماريا. نعم. ارمي هالوسخ برا. أكيم إنسان كتير خطير، وهو ما رح يهدى لينتقم من الكل. هو وعد يدمر عائلتنا ويقتلهم كلهم، وما ضل غيري أنا من العائلة كلها. أنا مو خايفة أبداً إلا على بنتي. داريا أليكسيفنا، أنت عم تبالغي. هذا الموضوع ما في مبالغة، بترجاك صدقني. هو إنسان متوحش، ما بتتخيل قديش بخاف لما بيجي بينام عنا بالفندق، بيضل عم يمشي وبيراقب وبيتنصت. برجف منه وبتمنى أقتله، بحسه رح يقتلنا أنا وبنتي. طيب وأنا كيف فيني ساعدك؟ الفكرة إنه هلأ إجانا ضيف كتير غني ومبين محترم وقاعد لفترة، ومتأكدة إنه العصابة رح تهجم عليه وتقتله مشان تشلحوا مصاري. هدول عصابة أكيم الحقير. أنا بترجاك يورملاي، اعمل شي كرمال هالعصابة تنمسك بقى وتبطل إجرام. داريا أليكسيفنا، خلص لا تخافي. يورملاي عندي إحساس إنهم رح يقتلوه. داريا اسمعيني، روحي عبيتك وكأنه ما صار شي، ولا تفكري بشي بالمرة. ما رح خلي حدا يأذيكي.
شكرا إلك. شكرا إلك يورملاي. ما رح نخلص من المشاكل. كل يوم مشكلة. الوضع ما بيطمن بنوب يا شباب. نحن حراس حدود أقوياء وما بينخاف علينا. بعرف إنكن أقوياء بس لازم تديروا بالكن أكتر. بالمناسبة أنتوا جايين ما شفتوا حدا شكله غريب ومبين عليه مجرم؟ المهربين من زمان ما هربوا شي. ما شفنا حدا. لك ما عم بسأل عن التهريب يا ابني، في عصابة. بتعرف الزعيم من فترة حكالنا عن هي العصابة. ايه، وشو قال؟ لهلا ما في شي واضح. ليش لهلا ما كمشتوون؟ لو كنا كمشناهم كنت بسألك عنهم هلا. عم يسرقوا ويقتلوا الناس الأغنياء. ويا ترى من وين عم يعرفوا مين الغني ومين الفقير؟ لو عندي جواب ما كنت سألت. شفت ضيفك، هو معه مصاري ولا لا؟ هو رجال محترم، قال لي عنده شغل مهم مع الأتراك وأنا زلقته بالكلام. قولتك هو حامل مصاري كتير بجيبته؟ هيك بكاوات بيكونوا حذرين زيادة، ما بياخدوا معهم مبالغ كبيرة وقت السفر. يا ربي سامحني، بكرة الصبح هو مسافر. لا، ما بقدر خليه يروح من هون أبداً. أنا لازم خلص عليه.